بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم أصدقائي الكرام، تنتمنى من الله العزيز القدير أنكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم الأصدقاء، قلت نجي لهنايا نتبحر هنايا في شاطئ عين دياب. صراحة جيت لقيت الدنيا خاوية، ما كاينينش الناس بزاف، وهذا الجو هذا هو اللي تيعجبني، وقلت لي مالا نصور لكم هنايا. تنتمنى انه يعجبكم الفيديو، حيت كاينين الناس اللي عزيز عليهم هنا شاطئ عين دياب. المهم الاصدقاء ديالي، بغيت ندخل معكم غير في واحد الموضوع. كنت صورت مؤخرا فيديو هنايا على الضريح ديال سيدي عبد الرحمن. ها كلمة سيدي عبد الرحمن جابت لي بزاف ديال التعليقات اللي فيهم الكراهية، وداروني علاش نقول انا سيدي. المهم الاصدقاء، انا تعجبت من بزاف التعليقات، بزاف اللي خرجوني من ملة الاسلام والعياذ بالله، كفروني، داروني مشرك، داروني انني تنساعد المشركين والمشعوذين تنعاونهم. يعني التهم عندهم جاهزة. هادو هما اللي تيكونوا حدا المحاكم اللي تيقول لك غير اعطيني الفلوس وانا نشهد زور. المهم خرجوني من ملة الاسلام، انا والله ما نسمح لهم دنيا واخره، وعند الله الملتقى، وغادي ناخذ حقي منهم. علاش انت تكفرني؟ وهادشي تيعاقب عليه القانون وما تيبغيش الله سبحانه وتعالى. شكون اللي عطاكم الصك باش انكم تكفروا هذا وهذا ديروه مؤمن؟ راه بزاف ديال الناس نشوفهم تيبان لك على شكل واحد ما مزيانش وما تيسواش، تقول هذا يمكن كافر، هو راه اقرب ليك عند الله سبحانه وتعالى، وتجي انت تكفرني. على بالله مش تراجم. وانا الاصدقاء ديالي السبب ديالي والتهمه ديالي انني جيت صورت الضريح، مع انهم بزاف القنوات اللي صوروا الضريح وما تعرضوش للسب والشتم والتهجم وقالوا لهم انتم مشركين. لا، غير انا بحال اللي عندهم شي حساب معايا. انا الاصدقاء ديالي كنت جالس سمعت قال لك راه تماك فين كان الضريح ديال سيدي عبد الرحمن راه تغير، راه ولا شي حاجة اخرى، وشفت شي صور، قلت الله راه نمشي نشوف كيفاش شنو داروا فيه ونصور الناس. يعني اي حاجة سمعتها نمشي نصورها. وانا جاي تنقول راه ما بقاش القبر ديال سيدي عبد الرحمن، وانا عند راسي راه كاين قبر واحد، قلت راه ما بقاش القبر ديال سيدي عبد الرحمن، وداروا شي شكل زوين. وهذه مع شفت التصاور وقلت يمكن تكون مكتبه، يمكن الله اعلم شنو يكون لداخل. جيت بحال هكا، المهم عجبني الديكور تماك، الدنيا ولات نقية الحمد لله. حيدوا المشعوذين، جراو عليهم هذوك اللي تيشركوا بالله، جراو عليهم. كاين القوات المساعدة، كاين ال sécurité، وما كاينش شي واحد يقدر يجي يشرك بالله ولا يمشي يتمسح بالقبور، مانعين، كاين sécurité واقف تماك. يعني هذه حاجة زوينة وبادره زوينة. ايوا تعرضت الخوت الهجوم، صراحة ما فهمت والو. انا مالي، انا ما درت والو، انا مصور جيت تنقل الحدث، وانت تدخل تتهمني وانا صابر وتنقول زعماك لا حول ولا قوة الا بالله. وانا كما قلت لكم غير الله يرحم لكم الوالدين، ما تبقاوش تهاجموا بنادم، خليو الخلق للخالق وديوها شوية في راسكم واحترموا راسكم. دابا وليت انا خايف، راه قلت لواحد الصديق، قلت لي دابا راه خفت انا نمشي نصور الكنيسة، قلت لي اللي حدا ياسمينه، قلت لي راه غيديروني مسيحي، وقلت لي بغيت نمشي للمدينة القديمة نقدر ندخل هذاك المعبد اليهودي غيديروني يهودي. قلت له شي نهار لا سهل عليا الله ومشيت لفيتنام، قلت لي نزور معبد البوذا غيديروني بوذي. قلت لهم واش هاد الناس هادو مالهم؟ المهم الاصدقاء سمحوا لي طولت عليكم، وانا صراحة غير تنصور عباد الله. انا اي حاجة تتبان لي جديدة تنبغي نبينها لخوتي المغاربة. وشي وحدين راه كانوا تيكتبوا لي علاش تربح، علاش كذا، ما بغيناكش تربح. تنقول والله العلي العظيم اليوتيوب ما تناخذ فيه درهم، غير ارتاحوا، غير ملي تبغي تنعس ارتاح وارتاح نفسيا، لانني راه ما تنربح والو. انا عارف كاين واحد النوع تيبغي يحيد عليك الرزق، تيبغي يمنع عليك الرزق ويحترمك، ولكن لا سمعك تتربح ولا هادي غيشبعك سبان. المهم سمحوا لي على هاد الهضرة هادي، وعمرني ما نبقى نجبد هاد الموضوع هذا. سمحوا لي ونخليكم معايا. خاصني ندير الله. قال لك السيدي سندباد خرج من العراق وجا لجميع البحور في العالم، وجا حتى المغرب، والمغاربة هما يكفروه. هاد الكلمة هادي كانوا تيقولوها شي اصدقاء ديالي ولا الدرب سلطان، الله يذكرهم بخير. كان تيقول لك سندباد مسكين جا لجميع البحور جالهم، قال لك جا تا المغرب هنا، قال لك المغاربة شدوه كفروه وحطوه هنا. والله يطول ويبارك في عمر سيدنا. ايوا حتى هي عاقبوني عليها. السلام عليكم. عالم المغرب عزيز على قلبي وقلب كل المغاربة، والله يحفظ لنا بلادنا ومليكنا وشعبنا، والله يبعد علينا شر الحاقدين والحساد اللي باغين الشر في هذه المملكة الشريفة. وعاش الملك، ولا إله إلا الله محمد رسول الله. واللي ما عجبو حال، باي باي. الله يا ربي، انا دابا دايز من هنا باش نمشي نركب في الترامواي، اما دابا غيديروني تنصور الاضرحة، وانا دابا عباد الله والله الا نسيت راه كاين هنا ضريح، والله الا نسيت. اما دابا غيديروني تنساعد وتنوري وتنساعد المشعوذين، يعني التوهم دابا راه موجودة. لا اله الا الله محمد رسول الله. والمصيبة ديال طريق المشيشه، سيري في حالاتك غيديروك مع المشعوذين، هربي هربي شربي وهربي. واللي غادي نقول الحمد لله الذي جعلنا مسلمين ولا نشرك بالله احدا. وتنقول لهذوك الناس اللي تيبقاو يرميو التهم، اتقوا الله، انتم ماشي رب العالمين، انتم مجرد بشر، انتم تخطئون وتصيبون كما انا اخطئ واصيب. واذا تاكدتم من الانسان دار شي غلط دعوا معاه بالهداية، ماشي تهاجموه. وهذوك المشعوذين اللي تيأذوا الناس نطلب من الله سبحانه وتعالى ما يسمح لهم لا دنيا ولا اخره، لانهم كفروا بالله واذوا الناس.